والسوشيال ميديا ترى اثرت على علاقتي مع اختي جدا، مو شويه. لان في ناس فعلا ما هي متربيه، فعلا ماكو تربيه، ولكو مشاعر، ولكو تقدير، سواء فنان، انسان عادي مو عادي. لازم في ناس قله الادب اللي فيهم تدرس، قله ادب فظيعه فظيعه. شو نقول؟ الله يسامحكم، بس ترى انا هذا ردي. يمكن انت تشوفني باللايف شرد اقول الله يسامحكم، ما غلط لا على هذا ولا على هذا ولا على هذا ولا على هذا. واثرت علاقتي في اختي من السوشيال ميديا. هي من حبها الكبير، من حبها الكبير الصادق للمملكه العربيه السعوديه، ما ترضى انت او انت مع احترامي لكم تي تقول لها انت سبيتي السعوديه، تهجم. هجومها هذا الناس تبرره شنو؟ انها مشكلتيه. ولكن هي ما هي مشكلتيه. هي انا اقول لك، شفت الابوه لما يكون عندها عيال قرب يم عيالها شو يصير؟ تهجم عليك. تهجم. النسر، الصقر، قرب تهجم. فالمملكه العربيه السعوديه هي امنا، وهي اختنا، وهي اخونا، وهي حبيبتنا، وهي كل شيء من بعد الكويت ودول الخليج طبعا. بس انا اتكلم لان احنا عشنا واشتغلنا ويعني بالسعوديه. فما ترضى، انت سبيتي، انت سويتي، انت شلتي. فارجع واقول لما تيجي تهجم، هي تهجم حبا وحقدا على اللي قاعد يتآمر عليها بهذا الكلام. نقطة على السطر. لو في شيء مفروض تنمنع من الدخول. صح. أول الناس اللي يهللون ويرحبون أول ما نركب الطيران السعودي، كل واحد له وجبة ولا كم بالطيارة؟ على كل بعد قول لي. وجبة الطيران السعودي شفنا يعطينا 5 وجبات، شو تبون؟ حبا تقديرا بمعنى يعني. شوف هذه مواقف صغيرة. فهمت عليك. نبطل باب الطيارة، من تنزل من الطيارة وانا معاها لين تختم وهي تصور مع الناس. فالواقع غير، وتعبنا وملينا وزهقنا وطقت شبنا، وانا اول واحد من اللي قاعد يصير. كيف نجرؤ احنا او مجرد تفكير بان احنا نغلط على المملكه العربيه السعوديه؟ شلون؟